اطيب عصير نبردكم بهذا الصيف، وفوق كل هذا رخيص ومكونات موجودة بكل بيت. تريدون مكونات؟ تعالوا وياي. مرحبا حبايب، ان شاء الله كل الف خير. وياكم علي. شايفين مرات انتم تكون بالمطبخ وما تعرفون شنو تسوون، بعدين تطلعون فد شيء خرافي. راح صار بي هذا الشيء، طلعت لكم باطيب mix عصير يبردكم بهذا الصيف. هذا ال mix عبارة عن موز وليمون وخوخ. الموز 4 موزات، لان انا عندي الموز صغار، اذا عندكم الموز كبار استخدموا موزايتين. اما بالنسبة لليمون فهي ليمونه كاملة، وبالنسبة للخوخ انا هنا عندي كيلو خوخ. وهنا الشكر طبعا هو حسب الرغبة، انا راح احط ملعقتين شكر. طبعا ما يعتمد على ان الفواكه عندكم حلوة لو حامضه. وهنا أنا عندي ثلج على مود العصير يطلع مجرش. اذا انتم عندكم الخوخ والموز مجمديه بحيث هو اساسا بارد ما يحتاج تحطون ثلج، لانه الثلج يعني يخفف العصير يصير مو كلش طيب. بس انا هسه لان ما مجمده فراح استخدم ثلج. ويلا نبلش. نضيف الموز، نضيف الخوخ، ونضيف الليمون. ونشغل. وهسه بعد ما خلصنا عصير نجيب اكواب التقديم. طبعا بالنسبة للملاعب العيد اللي هي مالت التزيين هاي تبقى يمكم، هاي بالنسبة لي بس مجرد اصبها. وهيجي صار عندنا العصير جاهز. جربوها واكتبوا لي بالتعليقات، وعليكم الف عافية ومع السلامة.